أول شيء لو منا كاتبين الفرض كلها نسيتوا، كل واحد يوقف على الحيط من الصبح أول ساعة. رفقاتي كلهم أكلهم قتلة، قلت لها أنا ما باكل قتلة من الصبح، حرام عليكم. قلت لها بنطرد وما باكل قتلة، قلت لي بتنطرد، نزلتني المدير قتلني نص ايدي. شو اسمك أنت؟ جمال طيب. يعني أنت هلأ تركت المدرسة بس لأنه بتاكل قتلة؟ ايه، وقعدت بالمعهد. شو اسمها المدرسة اللي كنت فيها؟ طرابلس الأولى. طرابلس الأولى، هن كانوا يقتلوكم؟ ايه. وهلأ أنت وين؟ أنا هلأ بالمعهد معه. بالمعهد معي، بس كلهم بيعلموك الأحرف، بيقووكي. شو اسمه المعهد؟ شو اسمه المعهد؟ معهد هذا اللي بالنجمة. شو اسمه بتعرف؟ والله ما بنعرف. بس مبسوطين بتاكلوا قتلة شي هونيك؟ لا ولا ابدا، ولا ابدا. بيطعمونا، بيطعمونا بيسقونا مثل البيت، مثل خاي. لأي ساعة؟ من 9 للوحدة، للوحدة ونص، للوحدة مثل التنتين، مثل التنتين. من هذا وبترجعوا على بيتكم؟ ايه، بس بدرس بس منيح، ما يضربونا. ايه، ما لأنه ما بيضربوكم عم تدرسوا يعني. بدرسونا منيح، بيقوونا. ايه، قبضايات انتو. ايه، بس انا عم بفوت على المدرسة. ليه ما بدكم تفوتوا على المدرسة؟ بيقتلونا. حبيبات.